فد يوم انا بالموصل بالدوام عسكري، فموجودة ابراج حراسة داير مداير الفوج، فاكو بيت يم البرج الاني بيه، ساعة بال4 العصر انفتح الباب مال هذا البيت، فطلعت بنية، سبحان الله الخالق، طبعا هي صغيرة بالعمر، عمرها هيك 16 17 سنة، الشفة حمراء، العيون خضر، الشعر سلاسل من ذهب، فدخلت بدماغي حيل. هي مسيحية اسمها رندة. صار تبادل بيني وبينها بالنظرات، أشرت لها، صورتها بالموبايل، لا صارت الشغلة عادية، سحبت القلم بديت أكتب. فالموضوع صار عبارة عن تبادل بيني وبينها بالكلام. فقلت يا صغير شبيك وياي بايع تقول ليش، ترى من انزل احضنك حيل واهرب من الجيش. فتقول لي تعبت نفسك حيل بنظرات العيون، تنزل علي شلون، قل لي انت مجنون. قلت لها انجنيت انا صدق من شوفة عيونك، حلوة وصغيرة عمر وخايف يحزونك. قالت لي ارجوك هذا الحجز قشمرت فيه العام، خلص الواجب وروح لفراشك ونام. قلت له شلون انام الليل يلي انت جاري، اتمنى تجيني بساع وتطفي ناري. شلون اجيك بساع وانتم حكومة، واللي يطب عالسين يشقق هدومه. فقلت له كل الحكومة تروح فدوة لك يا تاج، القائد وآمر فوج وحراس الابراج. فتقول لي ارجوك كافة عبد خليني بحزاني، باكر يشيل الفوج وبسرعة تنساني. فقلت له خليه يشيل الفوج بس انا ما انساك، لازم يدور الزمن ونتلاقى انا وياك. تقول دار بيك الزمن مر بينا خل نشوفك، ولو صبت دموع العين سحبت جفوفك. قلت لها اجمع دموعك بدي فوقاهن دموعي، شمعات الرايم طفن اولهن شموعي. وتقول اخذ دموعك يا غالي واحطها لاقلامي، واكتب رسايل شوق واتذكر ايامي. فقلت لها مو بس حبر على الورق، مو بس حبر على الورق دمعي يظل منثور، يرحم دول كل مرض ما حاجة للدكتور. تقولي لو صار بيا مرض انت ترى تداوي، وقلبي فتحته لك لا تروح وتخلي. قلت لها ما اريد اطب على القلب شايل الم واحزان، عيش بسعادة وهنا والبس ثياب الوان. فتقول طعم السعادة انغبت والله ما موجود، انزع هدوم الفرح والبس ثياب السود. فقلت لها ما بقى ساعة الزمن ونودع مناطقكم، وصدقيني والله القلب يشتاق بس لكم. تقول ما تكفي ساعة الزمن بيها انا صبر الروح، والجرح من يلكم يهيج هواية جروح. قلت لها ما ظل علي وقت رايد صور تذكار، الطف لهيب القلب مشتعلة بيه النار. تقول لي ما تفيد هاي الصور، طف القلب وياك، ابقانا بلي قلب بس كون ما انساك. قلت لها قلبك صغير بعد ما يحمل الحسرات، بس قلبي شاف هموم وضاق المرارات. تقول لي ارجوك ذب القلم يا زيك تكتب بيه، يمكن اخلص حبر افتح وشوف ايش بيه. قلت له حتى اذا خلص حبر بس بيه دمع وهموم، حتى اكتب لك رقم رمشي علي كل يوم. تقول رقمك حفظته يا غالي مو على الورق على الغيب، ابقى ادق واتصل لما افرغ الجيب. فقلت لها ان فرغ جيبك ترى ندز لك هواية فلوس، ما نريد منك طمع بس الخدود نبوس. تقول كافي مسال الدمع انطينا عنوانك، ولو هجرونا صدق تلقيني بحضانك. الدار بيك الزمن تلقيني خيمة وبيت، انثر دموع الفرح ووزع الشكليت. تقول يا غالي فراقك صعب رايد اتوسل بيك، ارجوك اجل السفر خل شوف نشبع بيك. شلون اجل السفر وانا طريق بعيد، امانة الله يا رندة ذكرينا بالعيد. تقول يا عيد هذا اليمر اقضيه ون ولو، وعلى فراقك يا علي لبشي وشق الثوب. اخيرا وليس اخرا، مثل اخر كلامي اودعك والله وياك، وهذا عنواني يا رندة وصدقيني ما انساك. شكرا.